Fucking jump. يا قلب طقك حيل وانثر ملح بيك. ايه. شمالك تهم ظليت به ما يهم بيك. عليه ويكون هذا شعرك ما تخلينا نعرس يا اخي، والله ملينا احنا، لا ابو ولا ام. خلف الله على عمنا، ربانا الرجال وتعب علينا والله، وجزاه الله الف خير. اخوي خلينا نبيع لنا واحد من البساتين ونعرس عليه، وكم دوب العمر يمشي واحنا لا ابو ولا ام يا اخوي. والله يا اخوي انا ودي. ودك اخوي، انا هم عاشق لي وحيدي هالايام، بس ما اريد اقول لك بيها، اريد اخليها مفاجاه. عاشق اللوتي. والله خيك ترى هم عاشق الحكي بيناتنا. قل الله عليك، قل لي اياها. لا وروح ابوك. ما سلفني؟ ما اقول لك وروح ابوك، خلها. وعلى خلها راح تجيك مفاجاه راح تصير. خذ ورانا اخوي ان شاء الله. بعد نعرس خشم ونفرح ان أخوي. شاء الله. ابويا تسوان غداك كمل؟ هي جاهز ابويا، جاهز، ثانيتين بس. يلا ابويا بس اصلي واجي. اي صار ابويا. عمي تسواهن. حياك الله، تفضل. شلونك عمي؟ هلا. بارك الله يطول عمرك. هلا عمي؟ محمد. امورك، صحتك؟ حياك الله. شلونك الله استريح يعزك. عمي، استريح. شو اخبارك يا استريح، عمي؟ استريح. شلونك؟ الله بالخير. الله بالخير والعافيه، شلونك عمي؟ شلونك ابو جاسم؟ صحتك، عافيتك؟ شلون صحتك؟ الله يعزك يا عمي. عمي الحق ينحكي، وانت صاحب فضل علينا. اي عمي. ويشهد الله انت ابونا وما حسستنا موت ابونا، موتة ابونا، موتة امنا، وانت صايرنا عم وخال وابو وام. قول وأنا ابو جاسم. اليوم قول. محلفك بروح ابوي طلفاح. قول الله يرحمه. رايد لي منك طلبه ما ترجعني يا عمي. قول. فدوى اروح لك. قول. رايد بنيتك يا عمي تسواه. ما يكون خاطرك الا على طيب. سنة الله ورسوله، وانت ابوي وابوها. خير انت إن شاء بعد الله. تعرف حالنا. يصير خير، يصير خير. ان شاء الله، الله خير إن يعزك شاء يا عمي، الله. الله يستر عليك. يا الله. هلا اليوي. السلام عليكم. حياك الله. هلا. ساعة المباركة. هلا عمي. الله يساعدك عمي. هلا عمي علي. شلونك؟ الله استريح يطول هنا، استريح. عمرك، رحم الله. هلا بالعزاز، هلا بيكم. يعطيك العافية. هلا بيكم. الله يحفظك. الله بالخير عمي. الله بالخير يا عمي. شلونك؟ رحم الله والديك، شلونك؟ شلون صحتك؟ طول عمرك، صحتك شلونها؟ خير، ما طولكم بخير. الله يحفظك يا عمي. عمي. قول عمي. عمي ما طول اخي قاعد انا جايب لك سوالف طلعتهن من قبر. سولف. صار مدة مناطر لهن، مدة اكثر من شهر. قول. سولف. عمي ما طول اخوي قاعد. اي عمي. انا جايك على سنة الله ورسوله، رايد بنيتك تسواهن. اوف اوف، تحير قلبي تحير، لا انا لهذا ولا انا لذاك. عمي صار علي باكر الم السلف والم عمامكم واشوف شو يشورون علي. شلونك يا ابو تسواهن؟ والله شلون يا اخوي؟ عندي ذولا ولد اخوي الايتام كبرى ويردون زواج وانا حالتي تعبانه. الله كريم. السلام عليكم. كم السلام. يا محمد، يا علاوي، ابو اسماعيل، لما سلف ويدكم هسه. ان شاء الله صار جايين وراك. خير ان شاء الله. محفوظ اليوم وديت عليك ولميت الربع والسلف. عندي ولد اخوي اثنين، محمد وعلاوي، خطبوا مني وعندي بس هالبنيه هاي، ويتكم تحكمون بيها. فريضة يمي. اي والله محفوظ يمك فريضة بعد. يمي، يا اللي يحب اقدم واحد بيهم ياخذها، عندنا بالسنايم بالعشاير. اي محفوظ. حفوظ انا احب هول. شنو دليلك؟ وحق صفين يوم انذبح يدها، الي يرفع ذاك اليوم يدها، احب انا وابوها بظهر يدها، وابوي بظهر ابوها الشوق ليه. صح لسانك، وانت شنو دليلك؟ عم انا وين؟ اخوي يحبها بعهد يدي، انا وحق كل من عقوبه سقية ذرة جعوده من شعاع الشمس، ذرة احبها بيوم كان البشر ذرة، وقبل لا ينخلق ادم على الوطية. صح لسانك. صح بدنك. سالة علاوي، مبين من شعرك انت اقدم واحد تحبها، شو تقول يا ابو تسواهن؟ ها هي الخميس الجاي زفتها. بالمبارك يا علاوي. بس عندي شرط انا. والله والدي يقومون يتباوسون وماكو زعل. لا ان شاء الله ماكو زعل واحنا اخوان. Boy,